في حد هنا عنده اعتقاد ان ارسنال حسم الدوري؟ لازم تفكر مرة تانية، لان ارسنال في اللحظة اللي بيحتفل فيها بالصدارة مانشستر سيتي واستون فيلا بيقربوا بخطوات مرعبة. الجولة 23 كانت زلزال قلب الموازين، يونايتد اسقط ارسنال في ملعبه، وليفربول انهار امام بورنموث، وتشيلسي عاد من بعيد. ودلوقتي احنا داخلين على اسبوع الجحيم. توتنهام بيستعد لخدمة جاره اللدود ارسنال بتعطيل السيتي، وارسنال نفسه مضغوط بماتش مرهق بدنيا في دوري ابطال اوروبا. ايه اللي هيحصل في الجولة 24؟ ومين الفريق اللي هيدفع فاتورة الارهاق الاوروبي؟ حلقة النهاردة فيها تحليل للماضي وان شاء الله للمستقبل بالارقام والمواعيد. ركز معايا وخلينا نبدأ من الحدث الاهم، وهو سقوط المتصدر. مانشستر يونايتد بقيادة كاريك عمل ريمونتادا تاريخية في ملعب الامارات بنتيجة 3-2. هدف ماسيوس كونيا القاتل في الدقيقة 87 مش بس فوز لليونايتد، ده هدية ثمينة لمانشستر سيتي واستون فيلا. ارسنال لسه متصدر ب50 نقطة، بس الفارق بقى 4 نقط بس مع المطاردين ب46 نقطة. وعلى الجانب الثاني ليفربول بيعيش كابوس حقيقي. الخسارة من بورنموث في الدقيقة 95 بنتيجة 3-2 كشفت هشاشة الفريق الدفاعية. فيرجين فان دايك وجوميز في أسوأ أحوالهم، ومحمد صلاح بيضيع فرص سهلة. ليفربول بقى مهدد من الخروج من المراكز الأوروبية لو استمر في النزيف ده. بس كل ده فات، المهم تركز معايا في اللي جاي، لأن الجولة 24 من الدوري الإنجليزي ممكن تغير شكل الدوري تماما. يوم الأحد 1 فبراير توتنهام هيستضيف مانشستر سيتي في قمة نارية. السيتي عايز يفوز ويضغط على الأرسنال علشان يقلل الفارق لنقطة واحدة، وتوتنهام عايز يثبت إنه لسه كبير رغم التخبط. المشكلة إن توتنهام هيلعب يوم الأربع ماتش طحن في الأبطال ضد فرانكفورت في ألمانيا، سفر وضغط بدني رهيب. في المقابل مانشستر سيتي هيستقبل جالاتا سراي في أرضه وفي ملعبه. صحيح الاتنين هيلعبوا، بس فرق السنة والأرض بين إنك تلعب في بيتك وبين إنك تسافر وتلعب ماتش معقد بره أرضك. جوارديولا هيستغل عامل الإرهاق ده عند توتنهام علشان يخلص قمة الحد لصالحه. بس هل توتنهام هيقدر يقاوم الطوفان السماوي بلياقة بدنية منهكة؟ وفي نفس التوقيت استون فيلا ب 46 نقطة عنده مهمة سهلة نسبيا ضد براينتفورد. لو السيتي اتعثر استون فيلا ممكن يخطف الوصافة وينفرد بمطاردة الارسنال بسيناريو مجنون. يوم الاربع 28 يناير اوروبا كلها هتلعب لعبة الكراسي الموسيقية. ارسنال عنده ماتش ضد كايرات في دوري الابطال، وعلى الورق الماتش سهل، بس المشكلة في التوقيت. الماتش ده جاي قبل مواجهة ساندرلاند في الدوري، وارتيتا لازم يدور اللعيبة بحذر علشان ما يفقدش نقط اكتر من كده. برشلونة وريال مدريد واتلتيكو مدريد كلهم عندهم مباريات حسم في دوري الابطال. ريال مدريد هيخرج لمواجهة بنفيكا في البرتغال، وماتش صعب جدا لفريق لسه خارج من ازمات، وهو ده الاختبار الحقيقي لاربلوا بعيدا عن حصانة التحكيم الاسباني. وبرشلونة بيستضيف كوبنهاجن في الكامب نو في ماتش العبور للثمانية الكبار. الضغط البدني ده هو العدو الخفي اللي ممكن يوقع كبار البريمير ليج في الجولات الجاية. بعيدا عن الصدارة، في خناقة شوارع على المركز الرابع. مانشستر يونايتد ب 38 نقطة بعد فوزه على الارسنال بقى في موقف قوي. عنده ماتش ضد فولهام في الجولة 24، الفوز فيه يعني الوصول للنقطة 41 وتأمين المربع الذهبي. وتشيلسي ب 37 نقطة وبيطارده بشراسة، وعينه على اي تعثر للشياطين الحمر. ليفربول ب 36 نقطة في المركز السادس ووضعه بقى حرج جدا، واي خسارة تانية ممكن ترميه في المركز الثامن او التاسع. الصراع ده مش اقل اثارة من صراع اللقب، لان المركز الرابع بيمثل طوق النجاة المالي للأندية دي. في النهاية الدوري الانجليزي دخل مرحلة تكسير العظام، والفارق بين البطل والوصيف ممكن يتحسم بإصابة او خطأ تحكيمي او ارهاق بدني. مانشستر سيتي عنده افضلية لوجستية الاسبوع ده لانه هيلعب على ملعبه على المستوى الاوروبي عكس منافسينه اللي هيعانوا من السفر. وارسنال لازم يثبت ان عنده شخصية البطل اللي تقدر تحارب في جهتين في نفس الوقت. الاسبوع اللي جاي هيرسم ملامح البطل ومين اللي نفسه هيتقطع قبل خط النهاية. بس وبكده نبقى وصلنا للنهاية، ولازم اشكر شكر خاص جدا لكل اللي بيكملوا الفيديو للاخر، وغالبا ده الجمهور المحترم بزيادة اللي غاوي كورة بجد وببني بيه القناة. اشوفكم في فيديوهات تانية، وسلام.